الحمد لله الحمد لله الذي لا يكشف الشدائد إلا هو ولا يدفع المكائد إلا هو وما مراد المشتاقين في الدارين إلا هو وما مطلوب الواصلين في الكونين إلا هو العباد كلهم زعفاء لا قوي إلا هو والناس كلهم فقراء لا غني إلا هو لا حافظ ولا ناصر إلا هو غافل الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو ومن يملك السمع والأبصار لا إله إلا هو ومن يعلم السر والجهر لا إله إلا هو موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو إبراهيم في النار الحريق حين ناداه قال لا إله إلا هو أيوب في شدة المرض حين ناداه قال لا إله إلا هو يوسف في قار البير حين ناداه قال لا إله إلا هو يونس في البطن الحوت حين ناداه قال لا إله إلا هو وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو الحي لا إله إلا هو وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها الناس اعلموا أن الدنيا دائرة ولذتها فانية وطاعتها باقية وحاصلها فوت وآخرها موت إخواني بدل ضعيف وزاد قليل وبحر عميق والنار حريق والصراط دقيق والميزان عجيل والقيامة قريبا والحاكم رب جليل يقول آدم سفي الله نفسي نفسي يقول نوح نبي الله نفسي نفسي ويقول إبراهيم خليل الله نفسي نفسي ويقول إسماعيل ذبيح الله نفسي نفسي ويقول يوسف صديق الله نفسي نفسي ويقول خليفة الله نفسي نفسي ويقول داود خليفة الله نفسي نفسي ويقول موسى كليم الله نفسي نفسي ويقول عيسى روح الله نفسي نفسي ويقول رسولنا
وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم أمتي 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 ويقول الجبار جل جلاله عمن عوانه عبادي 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 لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم